بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان، والحمد لله على جميع الأحوال. انظروا أحبابنا، هذا مسجد الدعوة. اللهم أجرنا في مصيبتنا يا ذا الجلال والإكرام. والله لا نقول إلا ما يرضي ربنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. ولكن لا يسعنا إلا أن نقدم الشكر لكل من يقف مع هذا الشعب الفلسطيني، لكل من وقف من أجل فلسطين. نقدم كل الحب، كل التحية، كل الشكر والعرفان. من لم يشكر الله لم يشكر الناس، من لم يشكر الناس لم يشكر الله. لهذا تحية من أعماق القلوب. حيوا الشباب حماة دين محمد وادعوا لهم فالله خير مؤيدي. حيوا الشباب صغيرهم وكبيرهم بالله قد ربطوا بكل تودد. حيوا الشباب فهم مصابيح الهدى، سدد خطاهم يا إلهي بالسؤدد. إخواني، من أجل فلسطين أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكلل أعمالكم بالنجاح والفلاح، وأن يتقبل هذه الأعمال وأن يجعلها في ميزان الحسنات. جزاكم الله عنا خير الجزاء وبارك الله فيكم. حياكم الله، وإلى اللقاء هناك في محبته وفي جنته وتحت ظل عرشه. بارك الله فيكم وعليكم، جزاكم الله خير.